والتين والزيتون والطول وهذا بلاد ما قالت تلعب القرآن بطبطني الرصيبة سرت لقيفة نجل خوتو برجاي بمربيتي بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بحكم الحاكمين يا رب قال لتي تنغرتي شيدو بدي ابنغرتي واسر ساولو ددمنه سيكوي شيكوتي نسبوتي نمتي قرآن بطبطا جرتي إنا لله وإنا إليه راجعون مجبتي ردي أبي خان ما دقيفتو شير قدا في سكر ما دقيفتو شيكوتي سلان جرتو نتمان برسيفني ملك نتمان غرتي ورا بنتلي سلان جور ربانه ملك شيكوتي نجبوتي دبمتي والله قرآن كنو اتتابتا مارا في مصوني قرآن اتتابتا جران جبادا اتتابدا ورا غرتي نتي علمي ربي تبقى بصونا جتن صوني موسين جبادا رفع والله رفع قرآن انتبتو جتون دوغورا قداد garusi warri sheekhaa sun jabaadhaa rafaa gaharballoonni hundi quraanatti taphatan rafaa sin jabaadha